كل واحد بيشوفني اهلا بيه في الفيديو الجديد. النهاردة هنتكلم عن عصفور الزبرة. لو عايز تشتري عصافير زبرة او عندك عصافير زبرة يبقى الفيديو ده ليك. اعمل لايك واشترك وتابع معانا الفيديو للاخر. مبدئيا كده لازم تكون عارف ان في حاجات اساسية لازم تعرفها لكل نوع عصفور. النهاردة هنقسم مع بعض الحاجات الاساسية لعصافير الزبرة عشان نتكلم على كل حاجة باستفاضة. اول حاجة الموطن الاصلي للعصفور. في البيوت اسمه عصفور بيتربى في الأسر لأن احنا بنبقى حابسينه، لكن الموطن الأصلي هو المكان اللي نشأ فيه العصفور بحرية. الزبرة موطنه الأساسي هو استراليا، وكان بيعيش في بعض مناطق في أندونيسيا. مبدئيا كده لازم تكون عارف ان عصفور الزبرة اسهل ما يكون في تربيته، لان العصفور بيعتمد على نفسه في كل حاجة. انت بس بتقدم له الاكل المناسب وبتراعيه وبتلاحظه من بعيد لبعيد وهو بيقوم بكل حاجة. طيب ده بالنسبة لموطنه. بالنسبة لعمر عصفور الزبرة، عصفور الزبرة بيعيش من 2 ل5 في البرية، وفي حالات شاذة عاش اكتر من كده. حجم العصفور تقريبا 12 جرام، يعني قد صباع الايد. هو طوله بيبقى حوالي 10 سنتي ل 12 سنتي. 12 جرام حجمه، يعني بالظبط هو قد صباع ايدك. هو عصفور صغير جدا لكن حلو جدا، وفي منه اشكال والوان هنبقى نعمل لها فيديو نتكلم عنها باستفاضة. الاكل المناسب لعصفور الزبرة. عصفور الزبرة بياكل كاساسي هو البلكم، لكن انت ممكن تبشله جزر مرة واحدة في الاسبوع، ممكن بيض بالبقسماط مرة او مرتين بالاسبوع، ممكن تحط له جرجير مرة في الاسبوع او برسيم. برضو هنعمل فيديو مفصل عن اكل عصفور الزبرة وايه الجدول الاسبوعي اللي نقدر نمشي عليه. طبعا المية بتتغير كل يوم او يومين لعصفور الزبرة. المحار او السيبيا، وده هتلاقيه بيتباع عند محلات العصافير، ده بيبقى محطوط بصورة دايمة في القفص، وده اللي هو عظم المحار لازم يكون موجود بصورة دايمة للقفص، لانه بيديهم الكالسيوم المناسب للعصفور. بيقعد ينقر فيه كده ياكل منه، بياخد الكالسيوم المناسب. السلوك الاجتماعي للعصفور. العصافير الزبرة بتحب تعيش في جماعات، يعني كل ما كان عدد العصافير عندك في قفص واحد اكتر كل ما هيكون التكاثر اكبر، وهيساعدوا بعض وبيشجعوا بعض، وهم بيحبوا يعيشوا في جماعة. ازاي اعرف الذكر من الانثى في الزبرة؟ العصافير الزبرة اسهل ما يكون، لان الذكر بيبقى منقاره احمر والنتاية بيبقى منقارها برتقاني، فسهل جدا تفرق بينهم. غير بقية العصافير، كل عصفور بيبقى ليه حاجة تانية نقدر نحدد بيها الذكر من الانثى. زي اللي انتوا شايفينه ده، ادي الغامق ده هو الذكر منقاره لونه احمر. النتاية بيبقى منقارها لونه برتقاني، وده بيبقى سهل جدا تحديده في عصفور الزبرة. زي ما قلنا عصافير الزبرة هي عصافير سهلة جدا في تربيتها، ما بتحتاجش مجهود، انت بس بتركز في الاكل بتاعهم. والمحار اللي انتوا شايفينه قدامكم ده اللي هو الابيض دوت، زي ما قلنا ده بيتباع عند محلات العصافير، ده بيمدهم بالكالسيوم اللي هم عايزينه. ده لازم يكون بصورة دايما موجود. قفص الزبرة هو القفص اللي قدامكم ده، بيبقى عبارة عن خوص كده شبه السبت، بيتحط جوه القفص مش بره القفص، وبتحط لهم حاجة اسمها كارينا في أرضية القفص، اللي هي المواد التعشيش، حاجة زي القش كده. هم بياخدوه وبيبنوا عشهم لوحده، وهم يعني بيعتمدوا على نفسهم في كل حاجة. ده شكل بيض العصفور الزبرة، واللي احنا شفناه ده كانت بيضة لسه فاقسة. العصفور الزبرة ده الذكر والنتاية هم عادي جدا تلاقي الذكر والنتاية راقدين على البيض مع بعض، مفيش مشكلة بينهم. عدد بيض الزبرة بيبقى من بيضتين ل8 بيضات، وده بيرجع لصحة الأنثى واهتمامك بالكالسيوم اللي بتمده ليهم. مدة حضن البيض، يعني الذكر والنتاية بيقعدوا على البيض قد ايه؟ بيقعدوا من 14 يوم ل16 يوم، وتلاقي البيض ابتدى يفقس ويخرج صغار الزبرة اللي احنا شايفينه ده.
عصفور صغير من الزبرة عنده بالظبط 18 يوم. والصورة دي بتوضح لك مراحل عمر الزبرة، كل صورة بينها وبين التانية 3 أيام لحد ما بنوصل للصورة اللي تحت اللي على اليمين ديت. ده كده في عصفورين زبرة عندهم 18 يوم. عصفور الزبرة أول ما بيكمل 18 يوم بيبقى قادر على الطيران وبيخرج من العش، وبيعتمد على نفسه بشكل كبير في الأكل والشرب عند سن 20 يوم. وهنبقى نعمل فيديو ازاي نقدر نفطم الفطام بتاع صغار الزبرة وازاي نشيلهم من القفص نعزلهم. آخر حاجة مشكلة تزاوج الإخوات. ثبت علميا ان الاخوات لو اتجوزوا في الزبرة البيض بنسبة 25% ما بيبقاش مظبوط. البيض ممكن يكون فيه زغاليل ولكن بتموت جوه البيضة، وده بسبب ان الجينات بتاعتهم بتبقى متقاربة لحد كبير. عشان كده لو انت هتجيب زبرة بيفضل ان انت تجيب الذكور من حد والاناث من حد تاني، وتوالفهم بيبقى سهل جدا. يعني هما ممكن يتوالفوا مع بعض وانت جايبهم كده في الشيالة بيكون خلاص هما توالفوا مع بعض، فدي مفيش منها مشكلة زي بقية العصافير، بنجد صعوبة شوية. ده كان كل حاجة النهاردة عن الزبرة، وانتظروا بقية السلسلة اللي هنتكلم فيها عن الزبرة باستفاضة.